الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد آله وأصحابه وبارك وسلم اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما या अल्लाह आलमीन जो भी कलिमत तय्यबा पढ़े हैं कुरान पाक की तिलावत की तो 10 वर्ष 2000 पर तमाम जमीन तालीमात का सवाब जमीन नेमतों का सवाब
تیری پاک بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ جمیع کلمات کا ثواب، جمیع نعمتوں کا ثواب آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے جمیع کلمات کا ثواب، جمیع نعمتوں کا ثواب تمام صحابہ کرام کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ سے تمام شہدائے کربلا، شہدائے بدر سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ تمام اولیاء کرام کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ صحابہ پور شریف والوں کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ چودھری تاج کی والد اہل خانہ سے جتنے مرحوم ہیں سب کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما۔ مرحوم کی تمام قبر حشر کی تمام نازلیں آسان فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی بار بار زیارت اور پہچان نصیب فرما۔ آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ نصیب فرما۔ اللہم اہدنا فیمن ہدیت وعافنا فیمن عافیت وتولنا فيما توليت وبارك لنا فيما أعطيت اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم اشفها بشفائك وداوها بدوائك اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب زينا الإسلام دينا وبمحمد صلى الله تعالى عليه وسلم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام وما توفيته منا فتوفه على الإيمان ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وبارك وسلم ارحمنا يا مولانا برحمتك يا رحمن